يعني انت ملي كتهضر مع واحد الشخص راه مع مرة اخرى عمره غيتلاقاش معاك، ومرة اخرى ما غيهضرش معاك. حيت علاش؟ حيت انت ما كتخربقش ليا بنادم. شي اي شخص خربقو سير وخا هو كيقلب عليك. حيت بعض المرات انت ملي كتكون كتهضر معاها وغادي معها في واحد الطريق زوينة ديما ما كتحسش. علاش البنت كتجاهلك؟ علاش البنت كتبدل عليك؟ علاش؟ حيت حنا في البدايات ما كنكونوش عارفين شحال من حاجة، فهمتيني؟ يعني بحال دابا البنت كيهضر معاها الشخص غادا معاه في مواضيع زوينين، كدوز تقريبا واحد تلاقى معاه في موعد، من بعد الموعد البنت كتبدل عليه ما كتبقاش باغا تهضر معاه. كاين المشكل، يعني كاين واحد النوع ال mood ديالها كيهبط. يعني بحال دابا انت الحلم ديال اي واحد باغي يتصور مع رونالدو ولا مع ميسي، تخيل دابا تصورتي معاه، من بعد شنو؟ من بعد شمتي ال plan، تشهيت واحد اللبسه، تشهيت واحد الحاجة، راه غير كنت بغيتي توصل لها، ولكن ملي كتوصل ليها ولا شريتي واحد التليفون مثلا كان كيعجبك، راه كدوز به ديك العشق ولا ديك المحبة ديالك، راه كدوز به واحد السيمانة جوج سيمانات كيولي يجيك عادي داكشي. واش فهمتي ال plan؟ كذلك في العلاقات كيكون expérience، وحشتك، كنت غنتلاقى معاك، الصراحة كون كنتي غير قريب لينا كنا ديما نتلاقى انا وياك، هذا فين وصلتي؟ كتلاحظ شوف كاين الشوق، ولكن الانسان خاصك ضروري تخلي هذا الشوق مزروع ديما، ما نقربش انا منه بزاف وما نبعدش منه بزاف. حيت علاش؟ حيت البنات خطر واحد شوية وديما كيبغيوك انت اللي دير كلشي، ديما انت تسوال، ديما انت تعيط. واخا انا نتجاهلك خاصك ضروري ما تتبعش ديك الهضرة ديال بنادم، لا نتجاهلك خاصك ضروري تسول عليا، تعيط عليا، دير لي شي surprise. ما تقدر تصوني ليا مع الصباح، مع 6 الصباح، اويلي هذا شنو كيصوني دابا؟ فهمتي ال plan؟ غير بغيت نسول عليك. يعني كاين واحد النوع يعني كتمص لك الطاقة ديالك، l'énergie ديالك، المواضيع ديالك، ولكن انت كتبقى حير. حيت علاش؟ حيت انت بزاف ديال الناس اللي كنهضر معاهم ما كانوش كيفهموا. تخيل دريه كيهضر معاها كتجي عنده المحل كتقدى وهي عجباتني ودري معقول ما باغي يتفلم حتى شي حاجة، ولكن هي كتستغلو، بغيت جافيل، بغيت تيد. من بعد قال لها المهم ما كانش عندك مشكل خلي النمرة ديالك، مع البنت ديما كتجي وهذه خدم هاد النمرة. ولكن من بعد ملي ولا كيصيفط لها في واتساب معاه دار معايا coaching، قلت لها واش تكمل معاها ولا ما تكملش معاها، ما تقولش لي هاد الشخص واش كمل. شوف اي حاجة قلتها لك طبقها، ماشي انا كنبيعك العجل، حيت المجال كل واحد عنده ال domaine ديالو، كتعطيه وجه وملي كيجي ال conversation كتعطيه وجه واحد اخر. السلام ملي كتبغي حاجتها المهم تندوز فهمتيني، normal عادي، كتبان لك دريه عاجباك زويونه، هاني بقات لي واحد 10 دراهم 100 درهم، هاني يجي عندك حراس ما تعقلش عليه حيت الانوثة هذيك، بزيزلات سدير داكشي ناضي look هذا صافي الحرارة طحنات فهمتيني، يعني الادرينالين كيطلع ما كتبقاش عاقل على بنادم. ولكن ملي كيجي الواتساب فهمتيني، كي ما كتهضرش معايا في واتساب، كي كتهضر معايا مرة في يومين مرة في 4 ايام، وديك الهضرة الناقصة كنقدر نصيفط لها انا message باللي كنقول لها انت copie هذا وكتبو بطريقتك، ça va كي دايرة بخير لاباس عليك، السبت كي دوزتي نهارك، خرجتي بدلتي الجو، ما جاوبتش اونلاين وما كتجاوبش، انت كدوز واحد 4 ايام عاد باش قال لي يلاه جاوبت مزيان ملي جاوبت فهمتيني، قالت لي صافي الحمد لله غير مع الوقت وصافي انت راك عارف. المهم المهم شنو بان لك نديرو شي وقيته في هذه السيمانة هذه، نخرجوا ensemble نديرو شي وقيته. موضوع جاهته من الاخر، اسمح لي راه ما مسالياش. هنايا قلت ليه كيفاش؟ قال ما فهمتش، يعني باش تخايل بنادم قال هذا كتجي كتهضر معايا وما كتبغي المصلحة ديالها، ولكن في واتساب ما كتهضرش. بعض المرات ماشي انا ما عندي ما يدير، عندي خدمة، ولكن بعض المرات ممكن نهز التليفون غير بغيت نصوني عليها ما كتجاوبش. اي شخص ركز واخا تكون مكلخ كما كنقول، تعلم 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 تمكريب معاهم. التليفون هزيتي التليفون حيت هما ما محتاجينش لك دابا، ما محتاجينش لك، نهار يحتاجوك عيصونيو عليك، نهار عيطيحوا في اخطاء، عيطيحوا في مشاكل، انت راك عارف. وحده دازت واحد 4 شهور 5 شهور رجعت عندك، علاش رجع عندك؟ على زينك، حيت ما لقاتش ما احسن منك، ضحك عليه واحد ساعة ترجع عندك نتايا. فهمتي ال plan؟ رخيص كدير رخيص سالينا، فهمتي؟ ما تقولش لي هذا واخد عزي، هذا واخد هذا واخد، كاين واحد النوع فاقد البكرة ديالها، فاقد الحياة، باغي غير فين تلصق، فهمتيني؟ هي ماشي بنت عائلة، فهمتيني؟ ضحك على شحال من واحد، نافقت شحال من واحد، صافي ولا كيبان لي اي واحد خاصها تطحن معاه، وانت كتقول واو خونا مطيح بومبا تيتيزا. كنجلسوا معاهم كتبان لك تيتيزا عندها 19 عندها 20، طريح لك مع العوازه، طريح لك مع المغاربة، طريح لك مع هذا مع هذا. شوف انا كلشي من القدام من اللور، ما نهضروش على داكشي. وشحال من واحد كيقول لك واو الدريه كي دايرة، ماشي كاملين بحال بحال، ولكن كاين واحد النوع حيت الاراء كتكون مختلفة. بنادم ملي كيجي لشي بلاصة ولا شي مدينة ولا هذا، يعني كتنسى راسك، كتشوف هذيك كتقول واو. ولكن خاصك تتفهم الانسان كيجي كيعطيك وجه، ولكن ملي كتجي دير مع appel ما كيصونيش عليك، نصوني لا ما تنصونيش عليها ما جاوبتش، عادي تقدر تكون في خدمة، ولكن هي تقدر تصيفط لي message راه لقيت appel ديالك راه ما مسارياش، او اللي تقدر تعاود تصوني عليك، حيت انت ما كتسوى عندها حتى شي حاجة. وافريخيليتو انت ما كتسوى عندها حتى شي حاجة، وكنتي كتسوى عندها شي حاجة بزاف ديال الانواع. قيداس تقريبا واحد 5 شهور وواحد البنت ما قلت لي حاول تصيفط ليها اجي نطلعوا عليها. السلام كي دايرة بخير لاباس عليك اش اخبارك، زعما لما سولنا عليك ما تسولي علينا. صيفطت لي علامة استفهام وانا نقول لها كتب لها قول لها ما فهمتش فهمتيني واش ما عقلتيش عليا. قالت لي لا. قلت لي شتي الموضوع، لو البنت كنتي كتسوى عندها شي حاجة كتدخلك عندها في ال compte في la carte سميتك انت كتدخلها، واخا دوز الشهر واخا دوز شهرين واخا دوز 3 شهور، يعني كطلع السمية ديال الشهر. انت لما كتسوى عندها حتى شي حاجة يعني كتخليك النمرة ديالها عادية، ولا كتجي هنايا وكتصيفط لك اوديوات اولا كتصيفط لك تصاور، وهاد الميزة هادي اللي ضايفه الواتساب تشوفها مرة واحدة وكتسيبريما ولا كتبلوكا، حيت هاد الانسان ما كيتيقش فيك. انت خدم غير العقل ديالك، ما تبقاش كتعمق في شي حاجة اللي هي بعيدة عليك اخويا العزيز. في المجال ديال العلاقات علاش كنقول لك خاصك تكون انسان ذكي شوية، فهمتي؟ ما تخليش البنات هما كيمسوك اخويا العزيز، راه هذاك الشيء بعض المرات غير شهوة. انت حاول بعض المرات غير دابا تمشى الغد ولا غير تمشى، شوف دير راسك بحال شي شيباني وبقى غاديك تمشى، غير شوف غير شوف غير شوف غير شوف وسقي ليا عويناتك، راه تبان لك وحده كتنسك وحده وحده كتنسك وحده. ولكن بعض المرات شي بنت ملي كتلاحظها واحد كيقول لك ماشي من العوايد ديالي نوقف على بنت ولا نتلوط على بنت، ماشي من العوايد، ودير الكلب هذا كيكون منافق، ولكن كتبان ليه الضربة ما يوريكش هو. اي شخص كتكون عنده بنت في حياته، واي شخص كيتعارف، وهذه حاجة عادية. ولكن الانسان ملي كتبان لك الفرصة حاول ديما استغلها، ماشي الانسانة كتبين ليك وكتبتسم ليك وكتحس بها شنو نقول ليها شنو نقول ليها، قول لها اش تقول لها اش تقول لها، حيت انت ما عارفش كيفاش تبدا. ولكن ديك العياقه ديالك وداك كيما كنقولوا داك الايغو ديالك وداك التكبر ديالك، لا لا هي خاصها تجي عندي، لا لا خاصك تفكر لها في شي دخله ما كايناش. راه الدريه ملي كتكون معجبه بيك سولها على اي حاجة، وصل عندك ولا غير السلام كي دايرة لاباس عليك بخير ça va، قول صراحة بغيت نتعرف عليك، وانت غير دوي وانت غير قول لي اي لعبه، فهمتيني؟ هاد البنت كتشوفها مثلا في la fac في المدرسة في اي بلاصة، وهاد الانسانة بلا ما تبقى تقول لي بنادم ولا هذا شنو، سير قلب 20000 la chaîne دير الحياة كاملة كلشي وكيبقى منك انت، فهمتيني؟ الا تحركتي كتحرك انت، جلستي كتجلس، والشيطان لمن كيمشي، دوك الشياطين ودوك الجن لمن كيمشيو لذاك الشخص اللي عنده الدم بارد، اللي ما كيتحركش، ما كتخرجش بزاف، ما كتحركش، ما كدير sport، ما كتخرجش، ما كتفوش، ما كتعرفش على ناس، ديما داك الشيطان ديما داك الاكتئاب كيبقى شادك بحال ما هكذا. ملي كيشدك ديما داك الشيطان كيسكن هذيك البلاصة المهجورة، بحال ديما شي بلاصة مهجورة ديما كتلقى فيها الحمام، تلقى فيها المشاش، ديما كتلقى مسكونة، وانت كتجلس وكتبقى كتفكر. علاش كتبقى كتفكر؟ نسى الباجيه المجال ديال التعارف ونسى ديال البنات، ركز على شي حاجة في حياتك انت، حيت بعض المرات العقل ديالك الا ما شغلتيش كون اكيد غيشغلك انت وغيخليك في بلاصتك اخويا العزيز. نهضر، نتكون، نتعرف على ناس جدد، نسافر، ندير، يعني راه علاش قال لك فهمتيني كما كيقول لك الرسول عليه الصلاة والسلام يقضي حاجتكم بالكتمان. وقد ما الانسان سافر وقد ما الانسان قلب راه تلقى رزقك، ما عرفتي فين كاين رزقك انت، على حسب العقلية ديالك انت، فهمتي ال plan؟ يعني علاش انت بعض المرات كتبقى تعطي قيمة لبنادم وكتبقى تعطي الف اعتبار؟ حاول انت كتحس بشي حوايج ماشي normal. المهم راح نهودوا لطنجه ولا نهودوا لمراكش ولا نسافروا، اسكت يا صاحبي انت ما عارف والو. يعني انت ما كاينش، هذاك الشخص ديما كيفهم في كل شيء. يعني انت الا ما حددتيش السرعة لهذا الشخص هذا ديما انت علاش غتبقى جالس مع هذا الشخص هذا؟ فهمتيني؟ الانسان اللي ما كانش كيكبر بك والانسان اللي ما كانش كيعطيك قيمة كما كنقولوا حنا في العمل ديالنا، ديما واحد الانسان كنهيئوه، فهمتيني؟ الخدمة ولا العلاقة مع المدير ولا مع هذا ديما كنهيئوه، ملي تصال سلم عليه، احترمو، فهمتيني؟ جلس بالاداب، فهمتيني؟ حاول تعطي واحد ال image زوينة، حاول تهضر زوين، الا هضر معاك قول لي مرحبا اييه، فهمتي ال plan؟ يعني خاصك تفهم انت نتايا، ماشي غادي كيصحاب لك صاحبو لعابه ديال البطولة ولا في اي في هذا العالم هادي. الا جا هو يريح لك مع رونالدو مع ميسي الجمهور ما تبقاش عنده قيمة هو. ولكن ضروري خصو يكون واحد الحد ما بينك وبين ذاك الشخص، فهمتيني؟ باش ذاك الشخص ديما كيبقى في واحد البلاصه. يعني اش كنقول لك اخويا العزيز؟ نقول لك اخويا العزيز ما تضيعش وقتك مع البنات بزاف. ديما شي حاجة ما فهمتيهاش، هاي النمرة راه كندير فيها ال coaching online في واتساب. شي حاجة ما فهمتيهاش، نقدر نكون ما ذكرتهاش في الفيديو حيت ما يمكنش نهضر في جميع المواضيع، راه كندير coaching online في واتساب، هي النمره. مرحبا بكم، الف مرحبا.